إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. لك بيقدرني. طري عليه، طري عليه، طري عليه، هي عليه. برا بتعرف شو يعني؟ هناك هناك سويها بالعكس. بتعرف شو يعني فري عنا؟ ايه فري، بتعرف شو يعني؟ لفي لفي. والله ينعمك. مشان الله، مشان الله. ليش عم تضحك؟ عم فري عليه، فري عليه، فري عليه براءة. شو يعني؟ شو يعني فري براءة؟ فينا بعد صف وصور؟ لا. مشان الله. والله لا. لا لا بدعت بدعت. يابو. كافي يلا.